الحباب ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى ما يرام ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. عارفه باللي ناس اليوتيوب غبرت عليكم، هذه مده ما حطيت لكم شي فيديو هنايا في يوتيوب، ولكن كنتمنى ان شاء الله نرجع. والله يا ربي يا ربي تعاوني نرجع لل chaîne ديالي، حيتاش هاد ال chaîne اللي بديت فيها اول مرة نبدا انا السوشيال ميديا، بديت هنايا في اليوتيوب، ما كنت باديه في انستغرام، ما كنت باديه في تيك توك، ما كنت باديه غير هنايا في يوتيوب. بالنسبة للناس اللي غيجيو من انستغرام، بغيت نقول لكم مرحبا بكم وتابوناو عندي في la chaîne. كنتمنى ان شاء الله يعني نبقى ندير كل مرة فيديوهات، ولكن الا شجعتوني غادي نبقى ندير كل مرة نحط لكم هنا فيديو في يوتيوب. المشكل اللي كان عندي ما كنتش كنحط هنايا في يوتيوب، كنت لقيت ما سهل هو انستغرام، يعني كتصوري دقيقة دقيقة ونص، يعني تقدي تحطيها في انستغرام، عكس اليوتيوب. اليوتيوب هنايا خاصك من 8 دقائق حتى ل 20 دقيقه، يعني ال minimum هي 8 دقائق وشحال ما بغيتي ديري. انا المشكل اللي عندي هنايا انه كان تليفوني فيه l'espace، وش غنقول لكم، تليفون ايفون، ناس ايفون راكو حاسين بيا والله العظيم. لا انا دابا حاليا مصوره التليفون ديال الوالده سامسونج، الا شفتوا ال qualité ناقص غير دوزوها صافي، ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. انا جيت نهضر هنايا، بغيت نعبر على المشاعر ديالي. بالنسبة انستغرام ديالي مشى، الصفحه انستغرام ديالي مشات، شكون داها ليا؟ المهم اعداء النجاح، اعداء النجاح، سبحان الله. حنايا عندنا في هذه المدينة ما عرفتش منين كيفكروا والله العظيم. حنايا عندنا زعما مدينة ديالنا ناظور مقبره المواهب، مقبره المواهب. ما تقدرش دير شي حاجة وتكملها في طريقك، يعني تلقى راسك وصلتي، يعني تقدر دير اي حاجة كتوصل النص كطيح، حيتاش ما كتلقاش التشجيع اولا، تلقى بنادم غير اللي طيحك، les commentaires الخايبين، وما عندناش فين نقدو يعني نمارسوا المواهب ديالنا، مثلا بحال السينما، اقل شيء ما عندناش حنايا في المدينه. كنطالب السلطات ان شاء الله يديروا لنا السينما ويديروا لنا بزاف ديال يعني فين غادي نبقاو، يعني مثلا السينما فين تكون عندنا السينما، يعني غيكون عندنا فين نبقاو نديرو الانشطه، ماشي بحال المركب الثقافي ولا، يعني فين نبقاو نديرو انشطه، معهد الموسيقى. ممكن نتمنى ان شاء الله يعني هذا الشيء يكون. المهم الاخوان، ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. انا جيت نهضر على page انستغرام اللي مشات ليا، و بالنسبة للناس اللي غيجيو من انستغرام يحصلت لهم انا كنت كنبكي على la page ديالي مشات ليا. لا، ولكن صراحة بقى فيا الحال، ولكن اش غنقول لكم، يعني كنقول سبحان الله، بنادم مريض، يعني يجي عندك واحد ويحيد لك انستغرام، يهز لك انستغرام ديالك، يشفرو لك ويمشيو يبدلوا mot de passe. راه والله الا حشومه هادشي اللي كديروا. علاش يعني بنادم ما يخدمش على راسو، يوجد راسو، يدير حتى هو فيديوهات، يدير والله العظيم نهار مورا نهار. ثقوا غير في راسكم، ثقوا في راسكم بغيتو ديروا محتوى، حيتاش صراحة يعني السوشيال ميديا يعني خدامه، ما نكذبش عليكم. بالنسبة للبنات انا كنشجعكم يعني تديروا السوشيال ميديا من القدام. شوفوا فاش غادي نكبروا حنايا وتلقاو راسكم ما درتوش السوشيال ميديا، غيجيكم بحال داك الوقت فاش كانوا حنايا جدودنا الارض كدير درهم وما شراوهاش، يعني بحال داك الوقت، بحال هكاك غيجي واحد الوقت تلقاو السوشيال ميديا كدار بالفلوس وغاليه. الا ما بديتوهاش دابا مشيتو فيها، ماشي مشيتو فيها، ماشي كاع حتى لك الطرش اويلي ابو تينا. المهم الاخوان، انا السوشيال ميديا بديت في اليوتيوب راه نقول لكم اكثر من 6 سنين. هبطوا لتحت الفيديوهات ديالي وشوفوا فوقاش بديت. والله العظيم انا بديت فاش كان السوشيال ميديا صعيبة صعيبة بزاف، واليوتيوب صعيب صراحة صعيب. انا ما بديت لا في انستغرام لا في تيك توك ما بديت حتى في شي حاجة من هادو، بديت في اليوتيوب. تقاتلت تقاتلت تقاتلت، كنت غاده مزيان، ولكن للاسف هاد التليفون هو اللي دارها لي، يعني التليفون ديالي ما كيهزش l'espace بزاف، وسمحت في la chaîne، يعني التجأت الانستغرام. والمهم دابا انستغرام ديالي كان مشى ليا، حاليا رديته. صراحة ما كانش بقى فيا الحال، والله العظيم ما كانش بقى فيا الحال، يعني نبقى نبكي ولا صراحة يعني شوية كتقول علاش علاش علاش، حيتاش كاين الناس كيحصل لهم حنايا عايشين من السوشيال ميديا، عايشين من انستغرام. صراحة انا انستغرام بحرا كنعاون به، يعني كنعاون به، ما نكذبش عليكم نقول لكم راه انستغرام ما كيعطيني والو، لا، هادشي اللي قال لكم راه ما كيعطيني والو كيكذب عليكم. صراحة انا كنعاون به. انستغرام ما كيخلصنا لا على les abonnés لا على les j'aime. لا على لوفي، حتى على شي حاجه، حتى شي حاجة من هادو. انا كنتخلص من الاشهارات، يعني الاشهارات اللي كنخدمهم، اللي كنمشي كنديرهم في المحلات. هذا هو سبب المشكل اللي خلى الناس يديو لي انستغرام، حيتاش انا خدامه بواحد الثمن رمزي. كل مرة كنت كنلقى مشكل، علاش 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 هاد الثمن، علاش؟ انا كنتعامل مع الناس باش الله يسهل عليا، كنسهل مع الناس باش الله يسهل عليا. كاينين البنات عندهم les pages كيتواصلوا معايا، كندير لهم واحد الحاجة بسيطه، وصحاب المحلات كذلك بواحد الثمن بسيط. والله العظيم الا كنتعامل مع الناس. هذا هو سبب المشكل اللي خلى الناس يديو ليا انستغرام باش يخدموا هما. مهم الحمد لله، الحمد لله تواصلنا مع الشرطة الالكترونيه، دات الواجب، وكذلك ادارة انستغرام ادات الواجب الحمد لله. دابا شي واحد الا جاي يدير لي حظر هو اللي غيتحضر، شي واحد الا حاول يحيد لي انستغرام هو اللي غيتحيد له انستغرام. الحمد لله على هذا الشيء. يعني صراحة راه كتشوفوا اكثر من 15 يوم وانا غابره على انستغرام. الحمد لله اليوم رجعت. مهم انا انستغرام ديالي مشى، من مشى بقى كيعطي لي ال signal الناس اللي داوه فين كاينين، الناس اللي داو مشينا تال عندهم وجبناهم هكا. مهم اجراءات وشحال من حاجة. الحمد لله، الحمد لله على التكنولوجيا، الحمد لله على الشرطة الالكترونية اللي عندنا، الحمد لله على هادشي كامل. المهم الاخوان بغيت نقول لكم وصافي، انا كنت كندير الاشهارات غير البنات، حاليا غادي نبقى ندير حتى للدراري. مرحبا بكم، اي واحد عنده شي projet يعني يبارطاجيه معايا، وانا يعني انا راني كنخدم بواحد الثمن رمزي، ثمن بسيط، يعني ماشي شي حاجة اللي غادي يخافوا الناس باش يتواصلوا معايا. كاين حيت كاين الناس ديال les projets كيخافوا يتواصلوا معايا، نقول لهم شي ثمن طالع، لا لا صراحة واحد ثمن يعني ثمن بسيط يعني عادي. هادشي ما كان عرفتو الناس كيحصل لهم. انا كنت كنبكي على انستغرام ولا بقى فيا الحال، والله العظيم سولوا صحاباتي. بالعكس عرفتو الا حيتو لي انستغرام راه بالعكس ما كيبقاش عندي ديك المسؤولية اللي غادي نشارك مع المتابعين ديالي. بالعكس والله العظيم كنت فين ما نمشي خاصني نبارطاجي معاهم. بالعكس كنت كنمشي كنعيش حياتي عادية وعاجبني الحال، وحتى واحد ما غيوقفني على داك الشيء اللي كندير، لا سواء الخير. الحمد لله كما مشينا لدار العجزة، حاليا كنوجدوا في القفه في رمضان. بالمناسبة اللي بغى يساهم معنا مرحبا به يتواصل معايا هنايا، اللي بغى يساهم معنا يدير الخير، حيتاش كاين ناس يستاهلوا. المهم حتى ندير ستوريات في انستغرام بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو عندي الانستغرام مرحبا بكم، اسم نفس القناة هكاك عندي انستغرام. المهم الاخوان كما قلت لكم ما بقيتش يعني موقفه حياتي على انستغرام، شاده على راسي في بيت وبقيت كنبكي. بالعكس انا عندي projet ديالي خدامه عليه، وحاليا كنوجد projet اخرين ان شاء الله، projet اخر ان شاء الله. يعني بغيت غير الدعم ديالكم، ويعني هادشي ما كان. وكنشكر الناس بزاف اللي سولوا عليا، كيقول فين غبتي، توحشنا ستوريات ديالك، توحشنا الروتينات ديالك، حيتاش انا كنشارك معكم داكشي بالطبيعة ديالو، ما فيا زواق، ما فيا نفاق، ما فيا، المهم داكشي من القلب كيوصل حتى للقلب. هادشي اللي بغيت نقول، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى لكم ما احسن، وعواشركم مباركة، وتهلاو ليا في راسكم. سلامه. انا عارفه راسي طولت عليكم.